As the focus for your project develops, it's important to continue to look for the alternative viewpoints there might be that could affect its success. For example, when Metziat wanted to help his students think more creatively, he took his idea to discuss with the parents. And this was an important step. في اهالي كثير استقبلوا الفكره وانه مؤيدين لهالفكره هاي، وفي البعض كان في عنده شويه مشاكل انه بالنسبه للتقاليد والعادات انه كذا. بالنسبه للتقاليد انه شاب هون صف ثالث، بنت صف ثالث، هي مكانها بعيد شوي، البنت ما فيها تروح لهنيك، سبب لي مشكله بالبدايه الامر. عملت انه رحت شفت الطلاب القريبين على البنات اللي هو اللي اهاليهم مانعين ما بدهم اياهم يعملوا بالمجموعه، عملت له مجموعه خاصه للبنات بس. والمجموعه كان انا كل مجموعه كنت مسميها باسم معين، كل مجموعه في لها قائد، هذا القائد يتفقدون مثلا اليوم الساعه الفلانيه بالمكان الفلاني. But he had to be sure that even if the girls were working in groups at home, they would be doing it the way he wanted. So he found a way to check. وكان في عندي ببيت احد البيوت الطلاب، وكان يصوروا لي كل شيء عم يصير معهم كل وقت بوقته، وكنت اعطيهم وظائف انا يشتغلوا بالبيت. جابت نتيجه حلوه. So he made sure he was attending to the concerns of the parents, and then he developed an innovative response, and therefore he was able to provide the learning opportunities he felt were important. And it wasn't just the parents he listened to, but the learners as well. صرت اتقرب منه مثلا شو الشغلات اللي بيهتموا فيها هني لحتى انا اشتغل عليها. على سبيل المثال مثلا انا قاعد مثلا بيقول لي امبارح تفرجنا على من سيربح المليون مسابقات، عملت برنامج، برمجت البرنامج لحتى يكون هو مناسق للشهاده، وفي صورته فيديو يعني مقاطع كثير حلوه. By taking into account the viewpoints of the immediate stakeholders, both parents and children, Matziad achieved a successful outcome. حتى طريقه الاهل كان يعطوني انه روح فاز وخلصني، صار هن يحاولوا انه يشوفوا الطرق عم يعطونهم الاستاذ يشتغلوا عليها. يعني مثلا واحده من الطريقات انا كنت اعلمهم طريقه الاصابع، بيجي ابوه بيقول له مثلا انا شايفه على اليوتيوب تعال علمك، صار يتعلم هو ابوه يعني. It's worth experimenting, and sometimes you have to keep trying different actions. This was Asma's approach. هلا أول شيء أنا واجهت مشكلة عند الطلاب، هي تأخروا كثير على الحصة الدراسية. هلا الحصة الدراسية ببلش 8، هن بيجوا 8 وربع 8 ونص، فحبيت أعرف شو أسباب التأخير عند الطلاب. تواصلت مع الأهالي، أخذت أرقام تليفوناتهم، عملت استبيان قبلي للأهالي. هذا الاستبيان ساعدني لحتى أنا بلش بالبحث. عرفت سبب التأخير. أول شيء هو البعد عن المدرسة، بيجوا مشي. 2، في بعض الأهالي ما بيفيقوا مع أولادهم. And she found that the parents were also worried about this. والله مرة رحت على الأنسة اسمه، قلت بدي أروح لعند الأنسة اسمه بشوف ليش يعني عم تتأخر، ليكون يعني عم تضربها أو عم تواجه مشاكل بالمدرسة أو شيء. رحنا لعند الأنسة اسمه، قال بدها يعني تجدد شعراتي، هي صارت تتحجج. قمت رحت لعند الأنسة اسمه، قلنا لها يا أنسة اسمه شو صاير معك ومع رغد؟ قال والله ما في شيء، رغد عم تجي متأخرة من البيت كل نهار عم تجي متأخرة، شو بدك تساعدين يعني؟ قالت لي أنا وياك بدنا نتساعد. So Asma began by rewarding the children for being on time with smiley faces next to their names, but this only worked for a short time. So she tried other methods to try to find the best one. فبعد أسبوع تقريبا كمان اتخذت إجراء، عملت أوسمة، وسام التميز والأداء والحضور والانضباط. عملنا حفلة واستدعينا الأهالي لحتى يشاركوا بهذا الحفل. فعملت هاي الحفلة وكانت مجدية يعني. نعم. And this worked well. صارت تحب المدرسة أكثر، يعني صارت لما بدي فيقها الصبح ما بتصير بتبرك بالفرشة ما هلا أماني رايحة، وبعد شوي وبعدها عدينات لها الحمد لله مشي حالها. And for both of them, this was a good outcome. حسيت حالي أنجزت بهالشيء، خاصة إنه هدول طلابي أنا، فأنا حابة كثير إنه طلابي يكونوا كثير توب، غير الباقيين، بحب إنه يتابعوا. فصرت أنا كمان أعطي خبرتي لبعض المعلمات، بقول لهم إنه مثلا اعملوا هيك، سووا هيك، أنا عملت هيك، سووا هيك أنتم. يعني الحزاني ما أريد أتحرك من هالمكان.